والله وضعي، قعدت يوم من الايام الصبح لقيته ماكو، ماخذ هدومه وطالع. من هو؟ زوجي. ليش؟ ما ادري، قال لي يعني خابرني، قال لي طلقي، اخذي راحتك، اني تزوجت ومرتاح. زوجك؟ إيه. تزوج؟ اتزوج. وأنتي ما سورية. تدرين؟ واني ما ادري، مهر سيد، يعني انا ما موقعت له، لا مطيته، لا ما حاكيه ما وياه. موافقة على زواجه؟ ما موافقة طبعا، لان إيه. اني هاي يعني اني شلون يعني. يعني قعدتي ولقيتي زوجك؟ ماكو. ماكو. خلى وطار. صار ايش قد هاي القضية مالتك؟ 5 سنين. 5 سنين. اي. وما عرفت عنه خبر؟ اي شيء ما عرفت. لا تليفونه لا عنوانه؟ إيه، لا، قبل شهر دقوا علي، قالوا لي يريد يسوي الجنسيه، قلت له على اساس اسوي له جنسيه؟ جنسية شنو؟ الجنسية هاي مالتنا هسه سويناها. اي، بطاقة وطنية. اي، وطنيه. انا قلت له ما اسوي اي. هي. عينك على الكاميرا، اي، ما تريدين تسويها. ما اسويها. زين. لان هو عافنا وراح على اساس اسطي جنسيه. زين. اي، غراضه جنسيه. مستمسكاته بقى يمك؟ يمي. شلون طبعاً. تزوج؟ شلون تزوج؟ والله ما ادري، قال لي اني قرا عمه، قال لي ترى تزوج بسوريا هو. هسه هو بسوريا. بس شلون هسه مسافر مطرديه. بدون جنسية؟ جواز عنده. جوازه، اي. بعدين ايش قال لي؟ قال لي يابا ام عمر، ترى هذا موجود بسوريا، بس هسه رجعوه. زين. يريدون الهويه، ما يصير الهويه. زين، هو ليش تزوج؟ يعني انت تقولين كنت نايمة وصحيت على هذا الخبر. اي، صحيت على هذا الخبر، يعني تعجبت، يعني الحمد لله واشكر. ما مقصرة وياه. ما مقصرة وياه، واني اشتغل صار لي 20 سنه، ما عايزه عليه. تشتغلين؟ انا اشتغل باللجنه الاولمبيه. ما بيك شيء بعد، شكو؟ اي، الحمد لله. عندكم صار اولاد؟ عندي خمس جهال. صلوات. ثلاث بنات ولد اثنين. زين. ابني عمره 42 سنه.